الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار
for participating in this wonderful program. May Allah bless us all with knowledge, wisdom,